لو حضرتك عندك مجموعة على الواتساب والمجموعة متنوعة للاندرويد وللايفون وللويندوز، انت حضرتك عندك بس اندرويد وويندوز، ما عندك ايفون، تمام؟ متفقين؟ متفقين. بس خليك مع هذا الفيديو واسمعني كلش زين. اكو هواي ناس تطلب تطبيقات للايفون وانت ما عندك ايفون ولا عندك ولا حتى ببيتك عندك ايفون. فلكن يا عزيزي المشاهد لقيت لك الحل. تذهب على جوجل كروم مثلا، على سبيل المثال واحد طلب واتساب، تكتب واتساب بالانجليزي وتحط مسافة وتكتب Apple Store وتسوي بحث، راح يطلع لك رابط اسمه https://apps.apple.com/app ما ادري ايش هذا الكلام. انسخه وارسله لهذا الشخص اللي طلب من عندك التطبيق. ولكن شباب ملاحظة، هذه الطريقة تشتغل على الاندرويد فقط، تمام؟ وشوفوا، وشغلة ثانية، ما من تضغط على الرابط ما راح يدخلك على Apple Store. انت عندك اندرويد شلون يدخلك على Apple Store؟ سؤال بلا زحمة. فما تقدر تحصل على تطبيقات الايفون بهاي الطريقة، لا تقدر تحصل روابطهن فقط، تمام؟ بس يا شباب نكون وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسون تضغطون على زر اللايك وتشتركون بالقناة وتفعلون الجرس حتى يصلكم كل ما هو جديد ومفيد. أشكركم على تفاعلكم الجميل، في أمان الله.